مرتي مريضة، أنا مطيشة، ماكينة الأكسجين تتنحى تموت. قص الضوء المرة هذه اللي فاتت إلا ما هزيتها الاستعجالي. الاستعجالي. لطف عليها. Les compresseurs، les groupes، الا ما حطوا لها دبوزه نتاع اكسجين باش رجعت فيها الروح. 450 دينار كل شهر دواء. كيفاش تتصرف فيهم؟ منين؟ نخدم صانع عند واحد بحار. في العمر هذا؟ في العمر هذا إيه. تخدم باش داوي مرتك؟ نوفر امكانياتي، مصروفي انا وعائلتي وانا ومرتي وانا كذا وكذا. ولادي، ما بناتي، عندي خمسة بنات وولد. البنات معرسين بديارهم بولادهم، باش نمشي انا كيما نقولوا لنسيبي نقولوا اعطيني؟ ما تقولش، اللي يحن يحن وحده. ما نمشيش وما نقول ها، عندي كرامة أنا. اما اكيد البنات يحنوا على مرض امهم، يحنوا على ابوهم، ظروفهم ما تسمحش. ما عندهم ظروف ثانية هما أعظم من همي. رانا تعبين، رانا تعبين ياسر. ورئيس الدولة قداش باش يلفت؟ سمش هو باش يزرق على الناس الكل؟ ما هو سمش. فما ادارات وفما إدارات لو تمشي له الإدارة من داخل، الإدارة من داخل فيها جذور بالية، هيك الجذور هذيك تمشي برا ارجع غدوة. ديما تاجل. تأجلك، تبعدك. والظروف ما تتاجلش والعمر ما يتاجلش. هي شنو رايك انت؟ عطاتني rendez-vous للسبيطار ل 2027. نعم، هذا الواقع واقع. قيم العام نتاع سبيطار الياسمينات. ما قلت لهاش؟ الطبيب قال لي لا، برا جيب لي جواب من عند طبيبتك. يا ودي انت الطبيب نتاعي المباشر، راني جيتك في حاله استعجاليه تو، شوفني شنو هو اللي بيا انا بابا 2027. فما ضغط، كي تجي تسالهم فما ضغط وفما برشا، مش كان انت، يقول لك راهو. انسان يضغط على انسان عنده ما يستحقكش. لا، فما ضغط، معناتها برشا عباد مستحقه، برشا عباد عندها تاخذ rendez-vous ات ما يلقاوش، وفما طاقم الطبي معناتها زاد ما يستحملش برشا مرضى في نهار واحد. في بلادنا ماهوش مسموع. مش الكل اكيد، فما الشؤون الاجتماعيه، مشيتش للمرشده؟ مشيتش للمعتمد؟ مشيتش؟ انا مشيت لرئاسة الحكومه، مشيت. بديت بالقريب، بديت بالاقرب. يا رئيس الدولة استجيب لي، عندي رخصه نتاع وزارة الفلاحه، عندي من 2022 وانا نجري عليها لليوم، عندي فلوكه وعندي شنو يقولوا لك؟ تسويه وضعية نتاع فلوكه ما تفوتش 6 متر، يخليني معك الناس اللي تمشي عامله فلايك نتاع 16 متر و32 متر و42 متر. انا عندي 6 متر، هذوك نحكم فيهم. نمشي نهزك المقيدفات ونهزك طريف شباك، نمشي نجيب بها شيء. تجي انت تحكم علي بالاعدام. السيد المدير العام نتاع وزارة الفلاحة حكم علي بالاعدام. شنو قال لك؟ قال لي لا، ما راهي اللجنة ما وافقتش. انت كدولة كمدير متكلف بوزارة كاملة ما تراش حالات المواطنين هاك اللي المعوزه هذيك اقل مورد رزق، عندي مورد رزق عاوني عليه. سيبني خلينا نخدم على روحي. قلت سيبني نجيب عشايا. رخص الصيد نتاعي باش نمشي نخدم على روحي، اموري قانونيه، congé نتاع فلوكتي، permis de pêche عندي، livret permis نتاع الصيد عندي، لكن الموافقة نتاع وزارة النقل عطيها لي. وزارة الفلاحة قال لك لا، حتى اللجنة يعمل لجنه، لكن اللجنة هذيك شنو؟ عاملين جماعة معروفين اربع كعبات، لا ذي شطب عليه. ما يعرفش وراء التشطيب هذاك شنو اللي ياثر. التشطيب هذاك باش انت يحط العصا في العجلة باش انت تعمل مشاكل، باش تخرج للشارع حبيب بورقيبة لهنا تعمل مشاكل وتعمل، فهمتي؟ ثماش واحد تونسي تو حب الغنية، حب الفقير، حب اللي عنده، حب اللي ما عندوش، كله تعب. يمشي للسبيطار باش يعدي، يقول له لا لا، ما تجيب لي جواب من عند المستوصف اللي تعدي فيه، يلزمنا passeport باش نمشوا نعدوا. اثنين، الضوء يطلب، الماء يطلب، الكراء يطلب، المدرسة تطلب، العيد يطلب. انت راناه المواطن التونسي اللي تحكي عليه توا، كما اللي كان يحكي توا قبلي، يقول لك انا نسلفه، هذاك شبعان. اما اسهلني على الجعان، ظروفه شنو، كيفاش معيشته، كيفاش. انا ما عنديش لا retraite لا شيء. عندك صغار، كاري، شنو ظروف؟ عرست ومشيت، بقيت انا والعزوزه. في الحمل معناه. مش خف، رزن. علاش؟ انا ما عنديش شهريه. نمشي نشكي لاي بلاصه، تقول يا خويا برا امشي البلاصة الفلانية وامشي البلاصه. تو انا كنت في رئاسة الحكومه، تو تشكي على شنو؟ على ال retraite نتاعي. انا خادم 28 سنة خدمه. علاش ما عندكش retraite؟ مشيت لل CNSS، قال لي الصندوق نتاعك ما فيه شيء. ما صبوش عليك. ما صبوش عليك، تحت حيط. من وين باش؟ لشكون باش نمشي؟ نضرب الحيط؟ نمشي نسرق؟ نمشي نخطف؟ تو في العمر هذا.